نحاولوا اليوم نعملوا الستاتستيك ديسكريبتيف. ستاتستيك ديسكريبتيف تتعمل على سيري ستاتستيك. في اي سيري ستاتستيك لازمنا نعرفوا شنو هي البوبولاسيون، شنو هما لي زانديفيدو وشنو هو الكاركتير اللي قاعدين نخدموا عليه. دونك كان تلاحظوا كلمه بوبولاسيون انديفيدو اتسيتيرا معناها حاجات تحسها موجوده ديما في الديموغرافي، وهو صحيح على خاطر الستاتستيك اول ما تعملت بور ريزودر دي بروبليم ديموغرافيك، دونك قعدت هكاكا. باش التابلو هذايا لهنا اللي هي السيري ستاتستيك نتاعنا هو شنو فات، هما النوتات نتاع التلامذه dans une classe de 40 élèves. دونك كيف ما نقولوا جي استاذ حب يشوف اسكو الكلاس نتاعو يمشي مريقل سافا با نشوف الموين نتاع الكلاس بصفه عامه. دونك النوتات نتاع التلامذه راكم تلاحظوا 10 20 14 13 10 5 اتسيتيرا. دونك اول حاجه نعرفوها لهنا هي شنية لا population. دونك واحده بركه، دونك لا population هما لهنا بالضبط 40 élèves. l'individu لهنا اللي قاعدين نخدموا عليهم، دونك les individus، دونك ان individu لهنا بالضبط هو ان élève. الكاركتير اللي قاعدين نخدموا عليه، لو كاركتير بالضبط هي النوت. دونك كيما تلاحظوا لهنا هي الكاركتير نتاعنا لهنا اي كونتيتاتيف. كونتيتاتيف يعني كونتيتي. دونك في لي سيري ستاتستيك يا اما نخدموا على كاركتير كونتيتاتيف او بيان كاليفيكاتيف. دونك الكاليفيكاتيف يعني لي كاليتي، يعني ما نعرفش يعني كولور دو زيو، كولور دو شيفو اتسيتيرا. دونك ظاهر واحده كاليتي واحده كونتيتي. باش اول حاجه نبداو بها لهنا هي لي زورغانيزاسيون دي دوني اون تابلو. دونك باش ناخذوا الكاز الاولاني اللي هما يتسموا لي موداليتي، دونك نرمزولهم اكس اي اللي هما لي فالور عندنا لهنا. دونك لي فالور كيما تلاحظوا عندنا النوتات، دونك 3 4 5 6 7 9 10 11 13 14 16 17 18 19 et 20. دونك نحاولوا ننظموهم لي نوت هذوكا دون لوردر كرواسون. من بعد نتعداو للكاز اللي بعدها اللي هما لي زيفيكتيف، نرمزوا لهم بان اي. دونك ان اي نشوفوا في التابلو. دونك مثلا لا نوت دو 3 قداش من تلميذ خذا النوت دو 3، دونك عندك 1 2 et 3. دونك 3 élèves ont une note de 3. دونك نفس الشيء على الكاتر. دونك الكاتر عندنا موجودة pour 2 élèves. La note de 5 pour 3 élèves. 6 pour 5 élèves. 7 2 élèves. Donc la note de 3, donc on a 3 élèves qui ont la note de 9, 4 élèves qui ont un 10, donc 3, 11, un élève la note de 13, 2 élèves pour la note 14, 5 pour 16, un élève pour 17, 3 élèves ont la note de 18, un seul élève 19 et 2 élèves 20, donc pour la note de 20. نتعداو لحاجة أخرى اسمها l'effectif total. l'effectif total اللي احنا نقولوا لها grand T. دونك l'effectif total هو شنو؟ نكتبها لهنا خير. دونك n equal دونك هي somme de ni. هذيك l'effectif total. دونك كيفاش باش نجيو للنوت هذولا لي زين اي النومبر شنو نتاع دي زيليف. دونك 3 بلس 2، دونك 3 بلس 2 بلس 3 بلس 5 اتسيتيرا باش نلقاو البوبولاسيون اللي هي 40 الف. دونك لهنا عندنا 40. نكملوا نعمروا التابلو نتاعنا. لو كان سالنا قال لنا ديتيرميني لي فريكونس. دونك الفريكونس نحطوا لها سيمبول اف اي كيف نعرفوا بها لهنا. اف اي اللي هي الفريكونس
égale NI sur grand N. معناها لهنا كل وحدة فيهم من هاللي زين اي هذولا باش نعملو لها الفريكونس. دونك عندنا لهنا ان اي اللي هي 3 sur 40 دونك 3 sur 40 2 sur 40 3 sur 40 5 sur 40 2 divisé par 40 3 divisé par 40 4 divisé par 40 3 par 40 1 sur 40 2 sur 40 5 un champ magnétique sur 40 1 sur 40 3 divisé par 40 1 par 40 et 2 sur 40. باهي دونك هذول اللي زي في هذول ظهر البروسيدور. نتعداو لي فريكونس ولا نتعداو لي زيفيكتيف قبل. دونك افكتيف كيميلي كرواسونت دونك لي زين اي كرواسونت. الفكرة كيفاش دونك باش نهبطو اكل ان الاولانية اللي هي 3 دونك هني 3 من بعد اللي بعد اش باش نعمل 3 بلس 2 دونك باش نلقاوه 5 من بعد لهنا توا 5 باش نزيدو نجمعوها مع 3 دونك هي 8 دونك 8 بلس 5 8 plus 5 ça fait 13 13 plus 2 ça fait 15 15 plus 3 ça fait 18 donc مفهوم le procédure 18 plus 4 donc 22 22 plus 3 25 plus 1 ça fait 26 plus 2 ça fait 28 et plus 5 ça fait 33 plus 1 donc il y a 34 plus 3 37 plus 1 38 et plus 2 ça fait 40 donc يلزمك في آخر واحدة تلقى البوبيلاسيون الكل اللي هما 40 إلاف عندنا لهنا. دونك نفس الشيء باش نخدموه على لي فريكونس كوميلي كرواسونت دونك اف اي كرواسونت كيف لهنا كي كنا نعملو في لي زيفيكتيف كوميلي كرواسونت كنا نجمعو في لي ان اي تو باش نخدموه على لي اف اي. دونك باش نهبطو الاولانيه اللي هي قداش لهنا 3 sur 40 دونك 3 sur 40 نجمعوهم مع اللي بعدها اللي هي دونك 3 plus 2 sur 40 ça fait 5 sur 40 لهنا نخدم وكأنه ما عنديش لي ان اي كرواسونت راهو انا لو كان جوست تقال يعطيني اف اي كرواسونت دونك شنو نعمل لي اف اي بنفس الميثود اللي عملناها بول ان اي كرواسونت. لهنا مادام عندنا احنا لي ان اي كرواسونت دونك تو سامبلومون هي ان اي كرواسونت سور ان معناها اللي بعد دونك 8 divisé par 40 13 par 40 15 par 40 18 sur 40 22 sur 40 دونك قاعدة نكتب البرة sur 40 نحاول نطلع فوق شوية 25 sur 40 26 divisé par 40 28 par 40 33 sur 40 34 sur 40 37 sur 40 38 divisé par 40 et 40 par 40 ça fait 1 donc في الاخر لازم نلقى 1. باهي نزيدو توا القدام شويه دونك نعرفو توا بالمود لا مود دونك المود هي la modalité de plus grand effectif donc المود هي la modalité de plus grand effectif يعني باش نشوفو في لي زيفيكتيف نتاعنا انا هي اكبر فالور وقتها ناخذ الموداليتي نتاعها. دونك السيري ستاتستيك نجم تكون بمودال اذا كان عندها دو مود يوني مودال اذا كان عندها ان سول مود وبلوري مودال اذا كان عندها اكثر من دو مود. دونك لهنا لي زين اي نشوفوا قداش عندنا بلو غران افكتيف في لي زين اي عندنا 5
دونك 5 هذيا نحطها بكولور آخر. دونك 5 لهنا وعندنا 5 لهنا. دونك 5 الموداليتي متاعها هي 6 والسانك الاخرى الموداليتي متاعها سي 16. دونك المود متاعنا هما 6 اي 16. دونك شنو تتسمى هذه؟ تتسمى بي موديل ايتون دوني عندها دو مود. نتعداو توا للميديان والفالو والميديان والموين والليتوندو. دونك نكملو نعرفو الميديان. ناخذ ورقة جديدة. لا ميديان هي شنو فات؟ دونك لا ميديان هي la valeur qui partage la série en deux بالضبط. دونك السيري متاعنا لهنا احنا قداش شنو قلنا عندنا ثلاثة تلامذة واخذين لا نوت دو تغوا. دونك نجم نكتبها كيف ما هكا. دونك تغوا deux élèves pour la note 4 donc 4 trois élèves pour 5 donc 1 2 3 مش قاعدة تكتبها. ديك نبدل نعاودو لهنا نعاودو نكتبو. دونك قلنا 3 élèves qui ont la note de 3 donc 3 2 élèves pour la note 4 donc 4 et 4 3 élèves pour 5 donc 1 2 et 3 5 élèves pour 6 donc 1 2 3 4 et 5 2 élèves pour la note de 7 donc 7 et 7 3 élèves pour la note de 9 donc 9 et 9 4 10 donc 10 2 3 et 4 3 élèves pour la note de 11 donc 11 et 11 un seul élève pour 13 donc 13 2 élèves pour 14 donc il y a 14 etc. باهي احنا قلنا ان باش نقسموا السيري على زوز بالضبط. دونك الان متاعنا كوتيغال هنا الان هي 40 لهنا هو عدد بير دونك سي ان نومبر بير معناها 40 sur 2 سي 20. معناها كان ناخذ اني توا بالضبط نقسم هذه على زوز باش نلقى دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 et 20. دونك باش نجيب بالضبط وين؟ باش نجي لهنا. دونك هنا عندي 20 élèves ولهنا عندي 20 élèves. دونك قل قال كيش حناخذ الميديان لهنا معناها ما عنديش عدد في الوسط. اش تعمل؟ تمشي تاخذ العدد اللي على اليمين والعدد اللي على اليسار. معناها لهنا على اليمين قداش عندنا 10 دونك على اليمين عندنا 10 وعلى اليسار عندنا 10. دونك الميديان لهنا قداش باش يكون 10 plus 10 sur 2 à quoi égal c'est 20 sur 2 اللي هي 10. دونك الميديان متاعنا سي 10. نعملو اكزامبل في صعب باش تفهموا اذا كان الان يكون امبير. دونك ان اوتر اكزامبل ناخذ التابلو هذا. دونك مثلا هنا 0 3 la note 1 5 élèves la note 2 10 élèves la note 3 2 élèves la note 4 un seul élève. دونك ناخذ لهنا النوت كوم كوا على 10 مش على 20 كما بكري. دونك نلاحظوا لهنا ليفيكتيف توتال هما 21 دونك عندنا 21 élèves. كيف ننظموا هذه؟ دونك قداش عندنا من واحد واخد لا نوت دو 0 دونك 3 دونك 1 2 et 3 5 pour la note de 1 1 2 3 4 5 10 élèves pour la note de 2 donc 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 et 10.
دونك 2 élèves pour 3 دونك 3 et 3 ومن بعد كشي عندنا 4. باهي قلنا احنا باش نقسمو السيري على زوز بالضبط. هنا عندنا 21 دونك فما 21 كيفاش تمشي معناها 10 على اليمين و10 على اليسار باش تقعد لي عدد في الوسط ولا. دونك نقسموها بالضبط على 2 هذيا. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10 دونك باش تقسم لهنا ولهنا بالضبط باش نقسم على 10 دونك هذولا 10 وهذولا 10 العدد الوسطاني اللي هو كومبيان هنا اللي هو 2 دونك هذيك هي الميديان. دونك هذولي واضحة العملية ما بين كيبدا نومبر بير ولا نومبر امبير. باهي نتعداو توا للموين. دونك لا موين تاع السيري هذه هي tout simplement égale la somme de xi fois ni sur grand N. يعني ترد بالك شوية في الكالكول كيبدا طويل كيما الكان تاعنا. معناها مثلا لهنا نكتبوها donc ni fois xi donc هي 3 fois 3 plus 4 fois 2 plus 5 fois 3 plus 6 fois 5 plus 7 fois 2 plus 9 fois 3 plus 10 fois 4 donc etc حتى كش نوصل لآخر عدد اللي هو 20 fois 2 اللي نلقاه الكل divisé par combien par 40. دونك تحاول تكتبهم شوي بشوي في الكالكولاتريس باش ما تغلطش. ليتوندو تاع ينجم يسألك يقولك عطيني ليتوندو تاع السيري هذه. دونك l'étendue هي la différence entre ces deux valeurs extrêmes. يعني الديفيرونس ما بين أكبر عدد وأصغر عدد c'est un paramètre de dispersion تتسمى. دونك في الكام تاعنا قداش عنا أكثر نوت هي 20 أكثر نوت موا أقل نوت لهنا اللي هي 3 دونك l'étendue متاعنا c'est égal à 17. نعاودو l'étendue هي la différence entre ces deux valeurs extrêmes. الفالور متاعنا لهنا هما لي نوت. شنو مازال لنا آخر نتعداو bon quelques exemples. مثلا ينجم يقولك déterminer le pourcentage des élèves qui ont une note par exemple inférieure ou égale à 7. دونك انا حكينا على البورسنتاج ما تعبش روحك برشا على خاطر احنا عندنا لي زيفيكتيف كيميلي كرواسونت. دونك انت باش تاخذ لي زيليف البورسنتاج دي زيليف اللي اون اون نوت انفيريور او ايغال 7 تعمل تمشي تاخذ التابلو دي فالور دو فريكونس كيميلي كرواسونت تاخذ الفالور كي كوريسبون ا 7 بالضبط. دونك 7 قداش عندنا في ليفيكتيف كيميلي كرواسون دونك نرجع للتابلو الاخر تلقاوها 15 sur 40. هاك العدد اللي نلقاو شنو نعملولو نضربوه فوا 100 دونك نتحصل على البورسنتاج. مفهوم؟ دونك البورسنتاج كيفاش يتعمل. ماشي نتعداو تاو للريبريزونطاسيون نتاع هاد السيري ستاتيستيك نشوفو لي ديفيرونس لي ديفيرون بلوتو ريبريزونطاسيون. ناخذ ورقة جديدة. في الريبريزونطاسيون سا ديبون كيفاش تعمل ريبريزونطاسيون دو كوا. معناها نجم نقولك هو اعطيني ريبريزونتي باغ اكزومبل نياج دو بوين ولا دياغرام اون باتون او بيان لي بوليغون ولا البوليغون. ينجم يقولك نتاع لي زيفيكتيف كيما ينجم يقولك دي فريكونس. دونك احنا باش نخدمو تاع لي زيفيكتيف فيهم الكل. اول حاجه تتعمل هو لي زاكس. دونك ديما هذا لاكس دو اكس اي كيما متعودين. ولهنا انت وشنو حاجته كان هو حاجته باللي زيفيكتيف تحط له زيفيكتيف كان هو حاجته باللي فريكونس تحط له لي فريكونس. احنا هنا باش نخدمو بالليفيكتيف. دونك هذا لاكس دو اكس اي وهذا لاكس دو زين اي. دونك لو زيكس اي نتاعنا نمشيو من 3 حتى تكشي لل 20 دونك ناخذ اشيل باش ناخذ باغ اكزومبل هنا 1 سنتيمتر هو لا نوت دو 2 دونك هذه 2 هذه 4 6 8 10 12 14 16 18 et 20. ولهنا باش ناخذ 1 سنتيمتر pour nombre des élèves.
دونك احنا لهنا لي نومبر يمشيو كي نلاحظوا من 1 حتى ل 5. دونك هنا 1 2 3 4 et 5. كاين قال لنا نياج دو بوين. دونك تو سامبلومون باش تمشي تاخذ دونك الاكس اي عندنا لهنا 3. دونك بور 3 on a 3 élèves. دونك 3 نمشي نعمل بروجيكسيون لي زاكس كيف ما هكا وهذه 3 اك الانترسيكسيون هذيك هي لو بوين الاولى. Pour la note de 4 on a 2 élèves. Donc 2 ont la note de 4. دونك هذه البوان الثاني. هو حاجه باش ينوتيك باش يعطيك النوت على كل نياج. مثلا بور لا نوت دو 5 عندنا 3 دونك حسب التقريب لهنا. بور 6 عندنا 5. بور لا نوت دو 7 2 élèves. بور 9 سي 3 élèves. بور 10 4 élèves. بور 11 عندنا 11 دونك 3 élèves. Pour 13 on a un seul élève. Donc pour 14 c'est 2 élèves. Pour 16 5 élèves. Pour 17 1. Pour 18 3. Et pour 19 1 seul élève. Et pour 20 ce sont 2 élèves. Donc اللي عملناه هذاك بالروج يتسمى nuage des points. كان طلبنا في النياج هذا نياج لو بوين. باهي كان طلبنا تو في الدياغرام اون باتون. دونك نكتب دياغرام اون باتون. دياغرام اون باتون اسمها على جسمها معناها حاجته بدي باتون. دونك في عوض عملنا مثلا 3 خذينا بوين تاخذ لي باتون هذول. دونك هنا 3 4 on a 2 élèves. Pour 5 on a 3 élèves. Pour 6 5 élèves. Pour 7 2 élèves. Pour 9 3. Pour 10 4. Pour 11 3. Pour 13 un seul élève. Pour 14 donc 12. En fait معناها هذاك هو النياج مي باش تهبط لي باتون هذاك هو الحب يراهم. فوالا ايتترا ainsi de suite. دونك اللي بالبلو هذاك بيان سور تاخذهم لي البوين هذول توريهم لهم. باهي هذاك يتسمى دياغرام اون باتون. اذا كان طلبنا في البوليغون توا دونك البوليغون او معناها تنجم تدخل بريسك العمود على النياج. دونك لي بوين هذوك دو نياج باش تربط ما بيناتهم. دونك لو بوين الاولى نربطها مع الثانيه الثالثه ايتترا هيك ainsi de suite. مفهوم. فوالا دونك هذوك اللي تحصلنا عليهم هو البوليغون. ان شاء الله يكون مفهوم. هذا هو نورمالمون اللي باش يسألك فيه في الستاتستيك ديسكريبتيف. قعدنا لي كلاس ان شاء الله الفيديو الجاي.